أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام. ما شاء الله. الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين. الله ادعوا ربكم تضرعا وخفيا إنه لا يحب المعتدين ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها. ما شاء الله. ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها ودعوه خوفا وطمعا. بارك الله في عمرك صوتك. إن رحمة الله قريب من المحسنين. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على
يغشي الليل النهار يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره بارك الله في حسن الصوت. ألا له الخلق ألا له الخلق والأمر تبارك الله تبارك الله